رسالة الكل شخص قاعد ورا الميز، رسالة لكل شخص باخلاقه زلة، رسالة المو كلهم، لا، اكو الزين، اكو بس للاسف فتنة وبقله. بعضهم وليا من تروح يصيرون عركة وحدك انت وهم شله. شايف من تخلص كل شي وتروح ومعاملتك يقول لك بيها خله، ومن يحكي ببرود اعصاب وياك وتحس بشغلتك ما تصير الا تدعم حلوقهم وجيوبهم كون وتفرغ جيبك على الميز كله. شايف من تقول له الخاطر الله ويقول لك ما اعرف وما ندله. شايف من تقول له الخاطر الله ويقول لك ما اعرفه وما ندله. ويجب ان تقف عاقل مثل الاطفال، ولسانك تشده وما تحله، واذا تحكي تزيد الطين تيزاب على الولا تزيد الطين بله. واذا مو عرف عندك حظك يطيح ويحاكيك بتزمت وبمذله، واذا عندك عرف لا يحكي وياك شلون الخل اذا يحكي ويا خله، شلون الخل اذا يحكي ويا خله، شلون الخل اذا يحكي ويا خله. يضيع فايله ويلقاه مفقود خليه يمشي ورايا وانا دله، لا يتعب ويدور بالاضابير، خليه يدور الدوائر سله سله، لأن موجود حتما بالنفايات وحلمه بالوسخ مشمور كله. روح طلعت من جسمي ولا فيت، روح طلعت من جسمي ولا فيت، وثوب الفرح لا راهم ولا فيت، البوق بهالوطن واضح ولا فيت، وراح اختمها انا بدار مية. كان الكحل ينباق من عين اهلها، مبيوقه هسه العين هي وكحلها.